يوم امس اللاعب المغربي ابراهيم دياز اللي كيلعب الجناح الايمن لريال مدريد قدر انه يتالق ويمركي الهدف الاول على اتلتيكو مدريد، ولكن une fois خرجوا المدرب انشيلوتي من الماتش النتيجة كانت خايبة صراحه، وخلات اتلتيكو مدريد انها ترجع في النتيجه. ولكن الاخوان، صراحة هذا اللاعب هذا حط عليه العين فوزي القجع، وصراحة ما كرهش هذا اللاعب يكون في صفوف النخبة الوطنيه، وغادي يدير واحد التعزيز اللي كبير وكبير بزاف النخبة الوطنية المغربيه. في النظر ديالكم، ابراهيم دياز واش غادي يقدر يكون مع المنتخب الوطني المغربي او لا غادي يختار المنتخب الاسباني؟ صراحة هذا اللاعب هذا الى مشى للمنتخب الوطني المغربي راه غادي يزيدنا واحد التعزيزات اللي واعرة واعرة بزاف، ونتمنى انه يكون في التشكيلة الرسمية ان شاء الله في تصفيات.